السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ مراد إيدر على قناة طالب الميمي في فيديو جديد، الفيديو رقم 8 في وحدة لاناليز فينانسيير. من بعد ما هضرنا على في الشابتر الثانية في الفيديو رقم 7 هضرنا على لو بيلون فينانسيير، على أنه واحد دوكيمون اللي هو يعني فينانسيير ولا ديكري لا سيتياسيون فينانسيير ريال دو لونتربريز، وهو اوتي دانفورماسيون بور لي انفستيسور بور لي تيير. يعني اون فوا لونتربريز كتبغي تاخذ دي زومبران ولا كتقلب على دي ريسورس فينانسيير، خاصها تعطي كوم دوكيمون لهذوك الناس اللي غادي يسلفوها باش يضمنوا الحق ديالهم في لا سولفابيليتي ديال هاد لونتربريز، انها كابابل دو كوفرير ولا دو رومبورسي هاد لي ديت. لو بيلون فينانسيير من بعد ما عرفناه وقلنا شنو الفرق بين لو بيلون كونطابل ولو بيلون فينانسيير، وعرفنا واحد لونسومبل ديال لي تريتمون ولا لو باساج اللي كندوزوه من لو بيلون كونطابل حتى لو بيلون فينانسيير. اليوم ان شاء الله غادي نديروا واحد كاد سانتيز ولا كاب براتيكي على هذاك لو بيلون فينانسيير، كيفاش كيتخدم. الا تعطاكم ليكزارسيس راه كيكون تري سامبل. الوغ كما كتشوفوا هاد ليكزامبل، لونتربريز ايمان سويت كونيتر لا فالور ريال دو سون باتريمون. الوغ هي عندها واحد لا فالور كونطابل ديال لو بيلون، ولكن بغات تعرف لي فالور ريال ديال لو بيلون ديالها. افيك pour cette raison il vous fournit son bilan comptable في 30/12/2018 avec des informations complémentaires. Elle vous demande d'effectuer l'analyse financière. يعني طلبت منا انطلاقا من هاد لو بيلون كونطابل، انطلاقا من هاد لي زانفورماسيون كومبليمونتير اللي عندنا هنايا، اننا نديروا لاناليز فينانسيير ابارتيغ من واحد 3 نورمالمون ديال الحوايج، ولكن حنا غنديرو غير جوج. غنبريزونطيو طابلو دو تريتمون اي كلاسمون، وغادي نيطابلي لو بيلون فينانسيير اللي مطلوب لنا كوندونسي. بالنسبه للكومونتير ونكالكيليو لي زانديكاتور دو ليكيليبر فينانسيير حتى نتعرفوا عليهم في الفيديو رقم 9 ان شاء الله. اذا اليوم غادي نحاول اول حاجه نذكركم بالمراحل. كيكون عندي لو بيلون كونطابل، كيكون عندي لي زانفورماسيون كومبليمونتير، شنو مطلوب مني؟ اللي مطلوب مني هذا اللي مطلوب مني باش نلقى انا هاد لو طابلو دو تريتمون. اول حاجه خاصني هاد لي زيليمون نفرقهم هكا. لاكتيف يكون فيه 4، يكون فيه لي فالور ايموبيليزي، لي فالور ديكسبلواتاسيون، لي فالور رياليزابل، لي فالور ديسپونيبل، والباسيف يكونوا فيه 3، لي كابيتال بروب، لي ديت موين لون تيرم ولي ديت كور تيرم. اول حاجه كنديرها قبل ما نبدا لي غوتريتمون هما لي توتو كونطابل نيت. لي توتو كونطابل نيت فالور ايموبيليزي كيفاش غنحسبها؟ يعني لاكتيف ايموبيليزي فالور ايموبيليزي. ردوا معايا البال. غادي ناخذ هاد لي مونطون ديال الاكتيف ايموبيليزي كامل بلو مونطون نت بطبيعه الحال. غادي نحسبوه. شوفوا معايا، عندكم 7 زائد 2000 زائد 600 زائد 420 زائد 120 زائد 42 زائد 75 زائد 4. يعني هاد لي مونطون انا كناخذ هاد لي مونطون وكنجمعهم، غيعطوني 1,270,000 في لي فالور ايموبيليزي. غنمشي نشوف نتاكد، ها هي 1,270,000 بطبيعه الحال. لي فالور ديكسبلواتاسيون، ثاني حاجه لي فالور ديكسبلواتاسيون فيها فقط لي ستوك، فقط لي ستوك، عقلوا عليها، كيكونوا فقط لي ستوك في لي فالور ديكسبلواتاسيون. عندي 3 ديال لي ستوك، شنو هو النت ديالهم؟ عندي 408، عندي 288,000، بلاتي غنزيد ليها 288,400، غنزيد ليها 116 و850 غتعطيني 813,025. عقلوا عليها، هاد 3 ديال لي مونطون 813,025. ها هي، و250,000 عفوا، حيت انا محيد الزيروات. 813,250. لي فالور رياليزابل، عقلوا عليها، دابا هذا فيه غير لو ستوك. لي فالور رياليزابل فيها لي كريونس ولي تي في بي. عقلوا عليها مزيان، لي فالور رياليزابل فيها لي كريونس ولي تي في بي. يعني هاد جوج ديال لي مونطون، يعني 1,058,450 زائد 107,900. هي هادي هاد جوج ديال لي مونطون اللي هما نت ديال لي كليون وديال تي في بي. غادي نحطوهم بطبيعه الحال في لي فالور رياليزابل، هي هذيك 1,160,350. بقات لي اخر حاجه لي فالور ديسپونيبل، هما اللي عندي في لا تريزوري. غنمشي نشوفوا لا تريزوري. ها هي عندي لا تريزوري فيها لا بنك ولا كاس. لو مونطون نت بطبيعه الحال راه بحال يعني 531,600 زائد 188,800 غيعطيني 720,400. نرجعوا لي مونطون
فعلا 720,400. نشوفوا لي كابيتو بروب. شنو كيكون في لي كابيتو بروب؟ لي كابيتو بروب غي اسيميلي. شوفوا معايا، غادي يكون كابيتال سوسيال، خصكم تاخذوا البلان كونطابل باش تضبطوه. غيكون كابيتال سوسيال، ريزيرف ليغال، اوترو ريزيرف، ريزولتا نت. حدنا عند ريزولتا نت، اين فوا نوصل لي ديت ما كيدخلوش معاه، حيتاش لي كابيتو بروب غي اسيميلي. كون كان سيفونسيون دخل معاه، ولكن لي زومبرانت لا. دونك حدي عند 420,000. غنحسب عندي 420 الى لاحظتوا نحسبوا غير يعني بلا كالكول. عندي 100 مع 130 هي 230 مع 400 هي 650 مليون و 650 مليون و 650 تماما، هي هذيك مليون و 650. لي ديت اللي هما الون اي موين تيرم. عندنا لي زومبران وعندنا لي بروفيزيون دورابل، يعني 655 زائد 12500 الا حسبناها 5 6 7 يعني 67 667 500 667,500. هاي تماما 667,500. بقات لي اخر حاجه لي ديت اكور تيرم. لي ديت اكور تيرم قلت لكم كيكون فيه الباسيف سيركولون زائد لا تريزوري باسيف، يعني مليون و 507 زائد 62 و 800 زائد 82 و 300 يعطيني شنو عندي شي غلط هنا بلاتي نعاود. مليون و 507 و 400 زائد 62 و 800 زائد 82 و 300 غيعطيني مليون 652,500 تماما. مليون 652,500. هذه اول حاجه كنديرها هما لي طوطو كونطابل. شنو الحاجه اللي غنديرها بلا ما نشوف هادو، بلا مازال ما نشوفش لي زانفورماسيون كومبليمونتير؟ كندخل البيلون، كنشوف لو بيلون، كنقلب الاولى على سميتو على سميتو هو عاد نسترجع، كنقلب على لي زيموبيليزاسيون نون فالور، لي زيموبيليزاسيون نون فالور. وهذا هنا لي فري بريليمينير كنسميهم لاكتيف فيكتيف. عندي لي فري بريليمينير، عندي لي بريم دو ريشيرش اي ديفلوبمون، هاد الجوج 7000 زائد 2000 هي 9000. دابا هاد لي فري وهاد لي بريم ما كيفيدو حتى حاجه في لا بنك، يعني ما كيفيدوش لا بنك في شي حاجه انهم الا عطينا امبران لهاد لونتربريز راه ما غاديش تبيعهم باش ترد ليا الكريدي ديالي الا احتاجت مثلا فلوس. الوغ داكشي علاش خصهم يتحيدوا، يعني ما يبقاوش في لاكتيف ايموبيليزي. والا ما بقاوش في لاكتيف ايموبيليزي غيأثروا ليا على بطبيعه الحال على الفينونسمون بيرمانون، ولا اثروا لي على الفينونسمون بيرمانون يتحيدوا من الكابيتال بروب. يعني اول تريتمون كنديرو بلا ما نشوف لي زانفورماسيون كومبليمونتير هو هذا لاكتيف فيكتيف. هما داك لي فري اللي شفنا ولي بريم ديال ريشيرش ديفلوبمون كنقصوا 9000 من لي فالور ايموبيليزي، يعني نقصناها من لاكتيف ايموبيليزي وكنقصوها بطبيعه الحال من لي كابيتال بروب. صافي. من بعد كندوز شنو هي ثاني حاجه اللي غندير هما لي زيكار ديال الباسيف. لي زيكار ديال الباسيف الا عندي، اما لي زيكار ديال لاكتيف كاينين ياك حتى يقول لي نو كوفيرت با بروفيزيون. كنشوف لي زيكار ديال الباسيف، واش عندي ايكار في باسيف؟ ما عندي حتى ايكار في الباسيف. دونك غندير حيتاش دابا هادو بلا ما نشوف لي دوني خاصني نديرهم. داكور. عاوتاني كنشوف الا عندي شي سيفونسيون دانفيستيسمون نلقاه هنايا باش نحيد لامبو ديالها. سيفونسيون ما كاينش، عقلوا عليها. ثلاثه الحوايج كنهزهم من لو بيلون كندير لهم تريتمون. الاولى لاكتيف فيكتيف، هما هادو لي فري بريليمينير غادي نحيدهم من لي فالور ايموبيليزي ونحيدهم من لي كابيتال بروبر. الثانيه كنقلب واش عندي شي سيفونسيون دانفيستيسمون هنا 30% ديالو، يعني 1% سيفونسيون كتحيد من سميتو من طبيعه الحال لي ديتا كورتير وغتحيد من لي كابيتال بروبر. من بعد لي زيكار حتى هويا اللي هو فورم بينيفيس كيتزاد لي كابيتال بروبر وكيتحيد ليا من لي ديتا كورتير ولا لي ديتا لون تيرم على حسب فين كاين هو. صافي. دونك هادو هما ثلاثه ديال لي زيليمون. ما كنشوفش كاع لي زانفورماسيون. عاد دابا ندوز لي زانفورماسيون. غنبدا. لا فالور غيال دي كونستركسيون استيمي 900,000 درهم. قال لك الفالور غيال دابا الكونستركسيون كيسوى 900,000 درهم. غنمشيو نشوفوا البيلون. الكونستركسيون شحال كتسوى؟ 600 ودابا شحال كتسوى؟ 900. اذا هذا ثمن تزاد، اذا هذا بلو فالي. وهذا البلو فالي ديال الكونستركسيون فين غيتزاد؟ بما انه الكونستركسيون كاينه في لاكتيف ايموبيليزي، اذا تزاد ليا في لاكتيف ايموبيليزي، تزاد ليا في لي فالور ايموبيليزي. بشحال تزاد؟ لا ديفيرونس ديال 900 مع 600 هي 300. هاي شفتوها
البلو فالي ديال 900 ناقص 600 هو 300. فين تزاد في لي فالور ايموبيليزي اوتوماتيكمون غيتزاد ليا في لي كابيتو بروبر. نرجع لانفورماسيون كومبليمونتير الثانيه. لامورتيسمون غيال دي ماتيريال ترونسبور ايفالي 500,000 درهم. قال لك الماتيريال ترونسبور ديالو راه لامورتيسمون ديالو هي 500. واخا نشوفوا حنايا نمشيو للماتيريال ترونسبور. شحال كانت لامورتيسمون ديالو؟ 480. ملي كانت لامورتيسمون 480 يعني خدينا 600 نقصنا منها 480 اذا عطاتني لا فالور 120. دابا قال لك لا راه ماشي 480 راه 500. اذا بحال الا غنحط هنا 500 وغنقول 600 يعني لا فالور بغيت الا نقص منها 500 شحال غتبقى؟ 100,000. اذا لا فالور ولا 100,000. اذا بحال الا بطريقه غير مباشره قال لك لا فالور غير ديال الماتيريال ما بقاتش 120 ولات 100,000. واخا شحال كان لا فالور؟ كان 120. شحال ولات دابا غيالمون؟ ولات 100,000. اذا نقص ولا تزاد؟ نقص. بشحال نقص؟ ب 20,000. فين نقص ليا؟ في لي فالور ايموبيليزي. داكشي علاش غنجيو لي فالور ايموبيليزي غنقولوا موان فالي. هاهي درنا لا ديفيرونس بين 120 و 100,000 عطاتني ناقص 20 غنقصها من لي فالور ايموبيليزي اوتوماتيكمون غنحيدوها من لي كابيتو بروبر حيتاش كتاثر ليها لي كابيتو بروبر. لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف ني با كوفيرت ان بروفيزيون. ها ردوا البال لي زيكار ديال لاكتيف ما كنديروهمش حتى كيعطيني هذه المعلومه عاد كنتريتيهم. نمشي نشوف لي زيكار داكتيف فين كاينين في لي فالور ايموبيليزي. شحال المونطون ديالهم؟ 4000. اش قلنا؟ ها هو لي زيكار ديال لاكتيف كنديروا لهم كنحيدوهم من هنايا من لي فالور ايموبيليزي حيت كاين فلاكتيف ايموبيليزي كنقصوهم وغنقصوهم بطبيعه الحال من لي كابيتو بروبر ديك 4000 المونطون كامل حيت هو اللي قال لي نو كونفيرت با بروفيزيون. كون قال لي مثلا غير 1000 ولا 2000 من هذيك 4000 هي اللي نون كونفيرت ان بروفيزيون غنقول ليه ماشي مشكل. ندوزو لانفورماسيون الاخرى اللي هي لو ستوك اوتيل ايفاليي 85,000 درهم بوغ لي ماتيير بروميير اي 25,000 درهم بوغ لي برودوي فيني. يعني عندي جوج ديال لي ستوك ولاو اوتيل. يعني هنا وضحها لي عاديه. يعني واحد يعني الا جينا نشوفوا الا جمعناهم غتولي عندي نورمالمون 85 زائد 25 واحد 110,000 ديال لي ستوك غتحيد من لي ستوك. فين غتمشي لي فالور ايموبيليزي حيت قلنا شنو هو لو ستوك اوتيل؟ هو لو ستوك سيكوريتي كيتحيد ليا من لي فالور ديكسبلوطاسيون وغيمشي ليا لي فالور ايموبيليزي 85 و 25. ها هي لو ستوك اوتيل. ها واش شفتوهم جمعناهم هنايا كيتحيدوا نقصناهم من لي فالور ديكسبلوطاسيون يعني نقصناهم بلاصه لي ستوك وزدناهم في لي فالور ايموبيليزي حيتاش ولاو دي ستوك ايموبيليزي سوغا ايموبيليزي. كريونس كليون فين كاين كريونس كليون؟ نورمالمون كاين 3. فين كاين بالضبط؟ يعني فالور رياليزابل ديال 18 درهم ايشيونس 18 موا. بمعنى انه راه ما بقى هاد الكريونس كليون حنا كنعرفوه سيركيلون ولكن ما بقاش سيركيلون غيولي كريونس ايموبيليزي غيولي يعني اكثر من عام. يعني غيتحيد من لي فالور رياليزابل وغيتزاد ليا في لي فالور ايموبيليزي. هاهي كريونس سوغا ايموبيليزي ولا بلوس دان نو غيتنقص ليا ديك 18,000 من لي فالور رياليزابل وغيتزاد ليا بطبيعه الحال في لي فالور ايموبيليزي. ندوزو لانفورماسيون الاخرى. Le plafond des effets escomptables fixé par la banque s'élève à 40,000 dirhams. Le montant des effets de commerce détenus par l'entreprise est évalué à 65,600. D'abord, normalement, l'entreprise a un effet de commerce. بغات تمشي تبيعو لا بنك شحال فيه داك الافي دو كوميرس؟ فيه 65,600 ولكن لا بنك البلافون اللي قبلت ليها هو 40,000 فقط. يعني الباقي ما غاديش تشري عندها 40,000 فقط اللي غتشري عندها. يعني لي زيفي فين كاينين؟ لي زيفي كاينين في لي فالور رياليزابل. واش غيبقاو في لي فالور رياليزابل؟ لا غيولوا فلوس يعني بعتهم لا بنك غيولوا في لي فالور ديسپونيبل. وشحال المونطون؟ واش 40 ولا 65؟ لا فقط لو بلافون فقط ديك 40,000. اذا غنمشي ها هي لي فالور ولا لي زيفي اسكونطابل 40,000 غتحيد من لي فالور رياليزابل وغادي تزاد بطبيعه الحال في فالور ديسپونيبل يعني غيوليو فلوس. نمشي للمعلومه الاخرى اللي هي 30% ديال لي تي في بي سون فاسيلمون نيغوسيابل. غنمشي لي تي في بي. لي تي في بي ها هما كاين في كلاس 3 يعني لو مونطون ديالهم نورمالمون 107,900. قال لك 30% فيهم يعني غنضربهم في 30%. قال لك هذيك 30 يعني هي 32 في 370. قال لك 30% ولاو فاسيلمون سيسيبل يعني غيتباعوا غيمشيو لا بنك ولا لاكيس يعني غيوليو فلوس يعني غيتحيدوا من لي فالور رياليزابل وغيمشيو لي غيمشيو لي فالور ديسپونيبل. ها هي لو مونطون كيما قلت لكم 32 في 370 غيتحيدوا من لي فالور رياليزابل وغيمشيو لي فالور ديسپونيبل. ها هو الحساب بطبيعه الحال باين.
غنمشيو لثاني معلومه. لو ريزولتا دو ليكزيرسيس سوغا ريبارتي كوم سوي: 30% ميزون ريزيرف، 65% او اكسيونير. انا ما كيهمنيش لي ريزيرف، ما عندي ما ندير لهم لي ريزيرف، اللي كيهمني هو هذا اللي غنعطي لي زاكسيونير. شنو غنعطينا لي زاكسيونير؟ غنعطيهم لي ديفيدون 65% من لو مونطون ديال لو ريزولتا سو فورم ديفيدون، يعني ديت اكور تيرم غنعطيو لهم فواحد 3 موا. نمشي للريزولتا نيت، ها هي 420,000. غناخدو 420 غادي نضربها في 5، غنضربها يعني في 0.65 اللي هي 65%، عطاتني 273,000. ها هي لي ديفيدون غتحيد ليا 273,000 من لي كابيتو حيت غنعطيها انايا، وغتزاد ليا حيت شديت عليا كيتسالوها ليا. شكون كيتسالها ليا؟ كيتسالوها لي زاكسيونير اكور تيرم. ندوزو ان امبران ديال 40,000 درهم اي غومبورسي دون 4 موا. اش كنعرفوا على لي زومبران؟ لي زومبران شوفوا في البيلون، شوف فين كاينين لي زومبران. كاينين هنا، يعني كاينين في لي ديت ا لون تيرم. لي ديت ا لون تيرم واش ولاو ا لون تيرم؟ لا، غادي نرجعهم في 4 موا. يعني هاد 40,000 غتحيد من لي ديت ا لون تيرم وغتزاد ليا في لي ديت اكور تيرم. ها هي تحيدت من لي ديت ا لون تيرم وغتزاد في لي ديت يعني اكور تيرم. دابا نمشيو نشوفو. قال لك لو بروفيزيون ديورابل، عقلوا لها ديورابل بور ريسك شارج. هذه قلنا راه 100% كيتحيد من لي ديت ا لون تيرم، 70% كيتزاد في لي كابيتال بروب، و 30% كيتزاد في لي ديت اكور تيرم. عقلوا على هاد حفظوه. نمشيو نشوفوا البروفيزيون اللي هما هادو ا لون تيرم. هي هادي 12,500. هاي 12,500 كتحيد من لي ديت ا لون تيرم. غناخدو 12,500 اللي نقصناها من ا لون تيرم غنضربها في 0.7، غتعطيني 8,750. 8,750 غيتزيد في لي كابيتال بروب. لو ريست غادي تزاد ليا في لي ديت اكور تيرم. اذا كنقصو كله من لي ديت ا لون تيرم، 70 كيتزاد هنا و 30% كيتزاد هنا. اخر انفورماسيون هي لي ديت دو فورنيسور 120,000 درهم اي ايشيونس 14 موا. دابا الفورنيسور فين كاين في الباسيف سيركيلون، يعني شي حاجه اللي هي ديت اكور تيرم ولكن ولا ايموبيليزيو، يعني ولا 14 موا. يعني غيتحيد هاد 120,000 غتحيد من لي ديت اكور تيرم وغتزاد ليا في لي ديت ا لون تيرم. ها هي داكشي اللي درنا، حيدنا لي ديت اكور تيرم 120,000 وزدناها في لي ديت ا لون تيرم. وهكا نكونوا سالينا كاع لي تريتمون اللي كانوا عندنا كاملين، وكنبدا نشد لي فالور ايموبيليزي. نقاس جمع كيعطيني هاد لو مونطون، كنشد هذا نقصو نحطو هنا، نشدو هذا وهكا غاديه باش نلقى ليكيليبر. كنحسب هاد الربعه خصهم يوليو يساويو لي هاد الثلاثه، وهاد لي مونطون هادو بالضبط هما اللي كنحطهم في هاد لو بيلون فينونسيير. ها هما هاد 1,665، ها هي 703,250، ها هي وهكا غادي. هذا البورسونتاج 100%، وكندير قاعده ثلاثيه باش نحسب البورسونتاج ديال كل حاجه باش نعرف شنو كيمثل. هادشي اللي كان في هذا الفيديو. غادي نوقفوا هنا في البيلون فينونسيير حيت هادشي اللي قلت لكم. نتمنى يكون الفيديو عجبكم، فهمتوا هذا الاكسرسيس. كان معكم الاستاذ مراد حيدر على قناه طالب العلمي. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساوش ابوني القناه، كومونتير زوين اذا عجبكم الفيديو، بارطاجيو الفيديو مع لي زامي ديالكم. مشاهده ممتعه، الى اللقاء.